سبحان الله ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله وقيل ادخلا النار مع الداخلين سبحان الله ما شاء الله سبحان الله وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت سبحان الله وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا الله أكبر الله سبحان الله ما شاء الله ومريم
ومريم ابنة عمران سبحان الله. وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلي في عبادي سبحان الله. وادخلي جنتي. صدق الله